انت متخيل فاضل كام يوم؟ 100 يوم. يعني انت رمضان هيخلص، هوب انت بقى فجاه لقيت نفسك في مراجعات نهائيه، هوب ده امتحان اللي هو طيب صلوا على النبي يا شباب. امتى تبدا مراجعه نهائيه؟ تمام، افضل وقت ليك لو انت ثانويه عامه او ثانويه ازهريه ان انت تبدا فيه مراجعه نهائيه هو بدايه شهر 4. يعني المفروض اكلينيكيا كده انت مخلص منهجك يعني قبل شهر 4. بص اللي هو بتفنش خلاص كده، تمام انت خلصت فاهم، بتبدا 1/4 كده، انت بتبدا يلا هنراجع امتى. تمام، يوم ما نقول عليك اتاخرت يبقى انت 15/4 خلاص، ده انسب وقت ليك عشان تلحق تاخد فتره في المراجعه. دلوقتي انت وراك كتير ولسه ما لمتش حاجات كتير، فده معناه ان انت هتنضغط عشان تخلص اللي عليك وعشان تلحق تراجع معانا. تمام، لكن دلوقتي لو انت عملت كده كده انت هتبوظ المنهج خالص اصلا، وهتبقى المراجعه نفسها مش مفيده، وكمان انت خلصت منهجك غلط. اللي انت بتذاكره حاليا ده اهم بكتير جدا من المراجعه. خلاص، لازم تخلص منهجك كويس كويس بنظام، ما ينفعش تتلصق وتاخد اي حاجه فيه، لان اخر اجزاء في اي ماده عليها اكبر درجات في الامتحان. ركز بقى في النقطه دي. تاني نقطه، احنا نجيب اصلا كام كتاب في المراجعه. تمام، صلوا على النبي، والله بقول كذا سنه كتاب واحد كفايه، وفعلا كل سنه فعلا بيبقى كتاب واحد كفايه، والطلبه بتجيب اكتر من كتاب وما بيحلهمش كلهم تماما يعني فاهم، وبيجي له يعني لحظات احباط ان هو ما خلصش كل الكتب ديت، وبيأثر في اخر السنه وبيبقى درجته وحشه. فانت دلوقتي تلتزم بكتاب واحد في المراجعه النهائيه، وكمان الاهم منهم ان انت تحل اسئله السنوات السابقه بتاعه العام او الازهر ايا كان. يعني شوف لو انت عام او ازهر تحل اسئله السنوات السابقه، صدقني والله والله الافكار بتيجي بالنص، الافكار بتيجي بالنص حرفيا. فدي نقطه مهمه جدا جدا لازم تركزوا عليها. طيب تالت نقطه معانا ان انت مش لازم تشتري كتاب مدرسك او المذكره بتاعته. تمام، صدقني الكتب الخارجيه كافيه جدا جدا جدا. خلاص، كتاب الوافي، كتاب مندليف، كتاب الطيب، كتاب التفوق ما اثروش معاك في اي حاجه. فانت مش لازم تدفع فلوس تاني في مذكرات مدرسين لو هي غاليه عليك وان انت هتضغط اهلك بيها. خلاص، لان انت كده كده لسه هتشترك في مراجعات نهائيه. فاهم النقطه دي؟ فاتمنى تكون انت فاهم يعني ان شاء الله. رقم اتنين، لو انت اصلا عندك تراكمات دلوقتي فانت عندك وقت كبير جدا لو انت عام. والله العظيم يعني انا في طلبه معايا اصلا يعني من الاسبوعين اللي فاتوا دول لما احنا نزلنا جدول ال 24 يوم في لم الكيمياء، في طلبه حاليا اصلا خلصوا اول 3 ابواب. متخيل؟ وهم في ظل ما هم شغالين عضويه عادي، وكل يوم يبعتوا لي هم خلصوا ايه والتاسكات بتاعتهم. فانت معاك وقت تلم كتير، حتى لو انت ازهر كمان. والله العظيم انا عارف انت الازهر مضغوط شويه، ولكن انت معاك فعلا وقت كبير تلم. حتى كمان ما تنتظرش المراجعه النهائيه. يعني انت ما تنتظرش المراجعه النهائيه. ليه تنتظر المراجعه النهائيه؟ خلاص، طالما عندك وقت فاضي، وبالذات لو انت عام فانت عندك وقت فاضي، اعتبر ده درس جديد. يعني السنين اللي فاتت انا كنت بدي ثانويه عامه يعني كانوا عندهم 7 مواد، فانت دلوقتي عندك 5 مواد بس. يعني تخيل معايا كده ان انت كأنك ضفت درس جديد بس مش اكتر. هنفترض ان انت ما لحقتش تخلص منهجك بدري ومش هتلحقنا في المراجعه، حاول على قدر الامكان ان انت تتشعبط في المراجعه. شوف انا بقول لك تتشعبط بس تلحق معانا المراجعه على ولو على شهر 5 حتى. تمام، ده لو انت ازهر، يعني انا بتكلم على ازهر، لكن عام ان شاء الله كده كده هيراجع مظبوط عشان هو معاه وقت كبير. فما اقتنعش، يعني مش مقتنع ان في حد عام اصلا المراجعه بتاعته هتبوظ ان شاء الله يعني. خلاص، الفكره بس ان انت تبقى منظم فيها. لكن لو انت ازهر حاول على الاقل تتشعبط في المراجعه، تلحق بقدر الامكان اي حاجه منها. طب نفترض برضو لو انت ما لحقتناش، يعني نفترض ان انت خلاص يعني جبت اخرك خالص في المنهج لحد ما انت خلصته، وهوب لقيت نفسك فجاه بكره الامتحان. خلاص عادي، كمل جدا، كمل عادي جدا اكنك ما حصلش اي حاجه. فاهم الفكره؟ العبره بالنهايه. والله في ناس بتراجع ويجوا ليله الامتحان يتعبوا ويحصل معاهم حاجات تانية تخليهم اصلا ما يقدروش يدخلوا الامتحان ويقسم السنه. في ناس ما راجعتش خالص يا شباب. مش كل المواد طبعا، في مواد بتتراجع طبعا، اكيد في مواد سهله بتتراجع وفي مواد تانية لا. الفكره في انك حاول تخرج باقل الخسائر. هي لعبه النهايه ولعبه النفس الطويل. فانت حاول دايما ان انت تلم اكبر قدر من المعلومات. يعني مش لازم تراجع، ولكن ذاكر اللي في ايدك دلوقتي صح. مش شرط تراجع، ما انت اصل هتراجع حاجه انت اصلا مش مظبطها، فانت طب ما تظبطها من دلوقتي. فاهم الفكره؟ يعني انت بتراجع حاجه انت مش مظبطها. طيب لو انت تقدر تظبط الكلام دوت من دلوقتي فده افضل بكتير جدا كمان يعني. فانت تمام؟ ما تحطش في بالك دايما افكار اللي هو انا مش هلحق وانا مثلا ما راجعتش فانا مش زي زمايلي. لا، في مواد كتير قوي انا ما راجعتهاش والله ودخلت الحمد لله قفلتها وجبت فيها درجه كويسه. يعني مثلا مثال زي الفيزياء ديت انا كنت مخلصها ليله الامتحان، دخلت جبت فيها الحمد لله 55 من 60 لان انا كنت بذاكر كويس. طيب نفترض ان انت مش هتقدر تحل امتحانات شامله. يعني انت بتراجع معانا كده، دخلت تراجع معانا مراجعه الكيمياء مثلا ولا حاجه، ما قدرتش تحل معانا امتحانات شامله. طيب تعمل ايه؟ انا كنت بعمل حركه ذكيه جدا، ان انا كنت اراجع الباب واحل عليه من الاسئله السنوات السابقه. خلاص، يعني 5 امتحانات سنوات سابقه كده كنت احل عليه مثلا ولا حاجه. فاهم في الفكره؟ ان انا اكيد انا حليت الشامل، يعني اكيد حليت الامتحان الشامل بس على الباب نفسه. فهمت الفكره؟ بس من الامتحان، يعني بشوف اسئله الباب من الامتحان
وبعلم عليها بحلها على طول، بلاقي نفسي بحلها جدا، وبخش على الباب الثاني هكذا، الباب الثالث هكذا، لحد ما خلصت الخمس ابواب بتوع الايه، بتوع الكيمياء. وده نفس النمط اللي احنا بنمشي مع بعض اصلا في قلب المراجعه، بحيث ان انت لو انت مش هتقدر تحل معانا امتحانات شامله، لا بقول لك في اوبشن تاني اهوت تقدر تجربه وتقدر تمشي معانا فيه وبتابعك فيه. يعني في حلول كتير، بس انت الفكره ان انت تبدا وما تفضلش تسال كتير، ما تفضلش تسال كتير ولا تضيع وقت. الفتره الجايه فتره فعلا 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 وقتها قليل. انت متخيل فاضل كام يوم؟ 100 يوم. يعني انت رمضان هيخلص هوب انت بقى فجاه لقيت نفسك في مراجعات نهائيه، هوب ده امتحان يعني لو فاهم. فربنا يعينكم يا رب. ما تحاولش ان انت تسلم دماغك للشيطان، كده كده الشياطين متسلسله في رمضان، ولكن برضه ما تسلمش دماغك للشيطان، لا شياطين انس ولا شياطين جن حتى لو رجعوا يعني ان شاء الله. ما تنسوش بقى تدخلوا جروب التليجرام بتاعكم مع هتلاقيه في اول كومنت، او جروب الواتساب، تمام؟ هنبعت لكم عليه حاجات كتير قوي جدا في المراجعات النهائيه الجايه باذن الله. كل النصايح وكل حاجه تخص المراجعه النهائيه باذن الله هنقول لكم تعملوا ايه في الفتره الجايه باذن الله، تمام؟ ربنا معاكم يا رب، ومع الف الف سلامه.